بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا جماعة احنا عايزين نشوف حل، يعني أنا مواطن من شعب مصر وعايز أشوف حل في الشباب البايظ اللي طالع اليومين دول بيخمس بالعربيات بتاعت والده وبيغرز ويطلع من هنا ويدخل من هنا أنا ليا رأي يا جماعة شخصي في هذا الموضوع، وأتمنى من الرئيس أو من السادة المسؤولين في هذه البلد إن هم يوافقونني عليه. يعني أنا شايف يا جماعة إن الشباب دول اللي هم بيسقطوا البنطلونات بتاعتهم وبيهنوا البوكسرات إن هم يتاخدوا في جيش مصر. أنا أعتقد إن هؤلاء لم يصبهم الدور في جيش مصر، ولذلك يا جماعة يتيهون في الأرض فسادا. دول لو دخلوا في جيش مصر وتروقوا الترويقة المظبوط هينصلح حالهم، وهينشأ في هذه هذه البلاد جيل يا جماعة، جيل الناس تفخر بيه. يعني الناس تفخر بيه، واكيد هيكون جيل محترم وجيل جميل وجيل يفخر بيه. انما الناس اللي بيغرزوا بالعربيات ويدخلوا من هنا ويطلعوا من هنا، هؤلاء انا اكاد اجزم لم يصبهم الدور في جيش مصر. لازم مصر تشوف لها حل في هذا الموضوع. لازم هؤلاء القوم وهؤلاء الفتية الذين يغرزون ويسبون ويلعنون ويتكلمون بألفاظ خارجة، ألفاظ نابية، لازم يصيبهم الدور في جيش مصر. دول لو دخلوا في جيش مصر هيتروقوا وهيتظبطوا وهيطلعوا رجالة تمام، هيطلعوا رجالة تمام. جيش مصر ده اللي ياما اتكلمنا عليه. يعني انا هقول لكم قصيدة كتبتها في جيش مصر بقول فيها: عاشت راياتك يا جيش بلادي عالية ترفرف فوق النجوم، بفخر يا جيشنا كسرت الأعادي، وفي البسالة يا ملاك فنون، من كل بيت في بيوت ولادك خرج مجند طالب شهادة، ابنك أبوكي ولا أخوكي حالف يا مصر لعرضك يصون، شال سلاحه يا جيش الكنانة، لا همه مدفع ولا خاف من دانا، روى بدمه أرضك يا وطني، لا لحظة خان ولا عمره يخون، بدمه الطاهر روى الأرض ومات شهيد دفاع عن عرض، ضحى بروحه واختار نهايته علشان وطنه يعيش ويدوم، يا ما تحمل ظلم وقهر من إرهاب خبيث خسيس لعملاء خونة باركوا رضيوا إن الوطن الغالي يهون، نسيوا إن مصر محمية بولادها وإن الرب بارك جنودها، وعلشان خير أجناد الأرض هيفضل مكانهم بين الجفون، وانت يا أمي يم الشهيد زفي شهيدك، عريس وليلته أحلى عيد، وعروسته حورية بتستناه، واللي قتله جبان ملعون، فين بطولتك لما تفجر ولا تدمر ولا تكسر ولا تحرق قلب ولا تيطم طفل وطفلة ولا تخطي على القانون، فين شجاعتك ولا رجولتك لما تقتل عربي زيك دمه دمك نفس ملامحك، كان أولى تحارب بني مصر غالية كتير علينا وجيشها الباسل جوه عينينا، من أيام أحمس ومينا وخوفو وخفرع وعنخ أمون، يا ابني روح اقرا في تاريخك، أصل تاريخك هو طيفك، شوف ازاي حررنا الأرض بانتصار بكى العيون، جيشنا يا ابني منك ومني، عمرو اخويا وميمو جاري واحمد وحنا الكل غنى بانتصارنا ساعة عصاري، ولا اقول لك ارجع شوية سنين كتيرة عليك وعليا، من جنكيز لحفيده هولاكو لحد نابليون، من تتار لفرنسيين لانجل ايه خيبوا الظنون، ناس كتير هيقولوا طبال وان ده هنج كمان للجيش، يا ابني حب الجيش فخر وعشق ازلي مش اكل عيش، اللي قال على جيشه كفتة واللي قال نصطاده برشة واللي يشتم جيش بلاده تيس كبير من غير قرون، هي دي يا اخوانا مصر ست الكل وكل عصر،
تاج على رؤوس الأعادي مهما حقدوا الحاقدون. مليون تحية لجيشك يا بلدي، جيشك يا مصر قد التحدي. أما شهدائنا اللي ماتوا عشاننا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أشكركم يا حبايبي كلكم، تسلموني على كلامكم وإطراءكم. هذه القصيدة في جيش مصر من تأليفي وكلماتي أبو آدم وحور، شاعر بوهيمي نوستالجي، عاشق للتراث وعاشق لكل ما هو قديم. نلحم بواحدة تانية يا جماعة بقول فيها: حكالي أبويا عن جدودي وإزاي في يوم هزموا الأعادي، وقال لي يا ابن الأرض عرض اوعاك في يوم تخزل بلادي، دي بلادنا عالية على القلب غالية، عروسة جميلة في ليلة عيد. حكالي عن أحمس ومينا اللي زرعوا حب في ودينا، وقال لي بص دي أرض سينا شبعانة من دم الشهيد، وقال لي يا ابن الوطن علامة دفاعك عنه دليل كرامة، وانت معدي كبر وسمي ده في كل شبر نزف وريد. ايوه انا المصري، انا الابي، انا العنيد، روحي ودمي الوطني اهادي، كله فدا ترابك يا بلادي. انا على العهد ماضي وباقي، ولو راح منا مليون شهيد. كل الحب اليك يا جيش مصر، كل الحب إليك يا مصر يا أم الدنيا، كل الحب إليكم يا شعب مصر الطيب الجميل، الشعب المحترم، الشعب الأصيل، شعب الشهامة وشعب الرجولة. مصر يا جماعة فيها كتير، فيها كتير، فيها فنانين وشعراء وفلاسفة وعباقرة وأباطرة. مصر التي أنجبت نجيب محفوظ وطه حسين، وأنجبت رفاعة الطهطاوي، وأنجبت قاسم أمين. ما زالت ولادة يا جماعة، بتنجب مصر ولادة وهتفضل ولادة. مصر في كل مجال، مصر الريادة في التجارة، في الصناعة، في الفنون، في الزراعة، حتى الدعاء، في دور العبادة، وفي العسكرية يا جماعة خلقنا قادة، وعلى الجيوش تدي التحية. يا جماعة مصر دي مصر كبيرة، مصر عظيمة. مهما حقد الحاقدون يا جماعة لازم تعرفوا ان مصر مكانها في القلب. مصر هي البوابة العظمى، مصر هي السند، مصر هي يعني مهما حكيت فيك يا مصر، مهما حكيت فيكي ومهما وفيت فيكي، جايز ممكن يكون في اخطاء، ممكن يكون في عيوب، ممكن يكون في حاجات كأي بلاد العالم، وكأي ما فيش حد خالي من العيوب. ولكن أنت يا مصر مكانك محفوظ، مكانك محفور في قلوب أحبائك. مهما مر يا مصر عليك من سنون، ومهما مرت عليك من غزوات وحروب ومعارك، أنت في القلب يا مصر، أنت في القلب. هتفضلي في قلبنا يا مصر، وهتفضلي في مكانك وسطنا، وهنفضل جزء لا يتجزأ من شعبك العريق الجميل المحترم يا مصر. في رعاية الله يا مصر.